أهلا بكم في هذه الحلقة رقم 356، ونحن نناقش أساطير الإسراء والمعراج التي ذاعت وانتشرت ولا تزال حتى الآن منتشرة بين الناس يأخذونها عقيدة وتصديقا. أول حاجة سنناقشها أو سنبدأ بها في هذه الحلقة هو أن الأمويين هم منبع هذه الخرافات عن الإسراء والمعراج. حقيقة الأمر أن الأمويين بالجانب أنهم كانوا نشطاء في قتل الناس، سواء كانوا قتل في الحروب الخارجية في فتوحات لا تمت للإسلام بصلة، وفي قتل خصومهم من الخوارج والعلويين إلى آخره، إلا أن في نظري أفظع ما عملوه هو التغيير في دين الإسلام. هم الذين حولوا خطبة الجمعة إلى وثيقة أو إلى دعاية سياسية كانوا يلعنون فيها عليا ابن أبي طالب ويسمونه أبا تراب، وسبب هذا مقتل أول واحد معارض مسالم هو حجر بن علي الكندي، ونحن تعرضنا لهذا بالتفصيل في كتاب لنا عن وعظ السلاطين. ثم أنهم جعلوا وظيفة القصاص أو القصاصين من ضمن أجهزة الدعاية، وهذا فتح بابا من الكذب والافتراءات، وهذه الأكاذيب ما لبث أن تحولت إلى أحاديث وجعل لها إسناد، بمعنى أن الراجل القصاص يقعد يحكي ويقول خرافات، وبعدين هذه الخرافات تتداول بين الناس عبر القرون وعبر العصور، ثم يأتي بقى في العصر العباسي الثاني من يضع لها إسناد ويقول لك قال حدثني فلان عن فلان عن فلان أن النبي قال، وتصبح هذه الخرافات أحاديث. لكن هو أفظع شيء أن الأمويين عبد الملك بن مروان هو الذي أقام مسجدا فوق هيكل سليمان أو بقايا هيكل سليمان في إيلياء أو القدس أو ما يسمى بيت المقدس، وأوقف عليه القصاص في موضوع صراع سياسي وعسكري بينه وبين عبد الله بن الزبير. احنا تعرضنا لهذا بالتفصيل في كتابنا عن المسجد الأقصى، وفي أيضا كتابنا عن أن ليلة الإسراء هي ليلة القدر أو ليلة القدر ليلة الإسراء. والموضوع أن عبد الملك بن مروان كانت هناك حرب كبيرة بينه وبين عبد الله بن الزبير. عبد الله بن الزبير كان اتخذ مكة عاصمة له، وحدثت حرب تم بها حرق الكعبة، واتخذ عبد الله بن الزبير من هذه الحادثة مادة للدعاية ضد الأمويين، ضد عبد الملك بن مروان. وكان الجماعة بتوع الشام يجوا يحجوا، يخطب فيهم عبد الله بن الزبير، وكان فصيحا ويعدد بقى في مساوئ ومثالب بني أمية، وإن هم كانوا جد عبد الملك بن مروان كان مطرودا من النبي إلى آخره، ثم يرجعون إلى الشام وقد تأثروا بالدعاية التي يقولها عبد الله بن الزبير. من أجل هذا فكر عبد الملك بن مروان في أن ينشئ مسجدا يضاهئ به الكعبة ويدعو الناس إلى الحج إليه، وهذا ما حدث. هو ذهب إلى إلى القدس أو كتسمى إلياء، وإلى حيث توجد آثار من هيكل سليمان، وبنى فوقها ما أسماه بالمسجد الأقصى، ودعا الناس إلى الحج إليه، وصرف أو أنفق عليه الملايين من الذهب، ووضع فيه جواهر، ودعا الناس إلى الحج إليه، وكانوا الناس يأتون إليه أفواجا، وتم بناء تم استكمال ما يسمى بهذا المسجد الأقصى في عهد الوليد ابن عبد الملك. وطبعا القصاص جلسوا يحكون و يخترعون القصص والروايات إلى آخره. وبناء ما يسمى بالمسجد الأقصى في القدس جاء استجابة أو ليس فقط استجابة لهدف سياسي لعبد الملك بن مروان، ولكن أيضا
كان مشجعا لكثير من أهل الكتاب إلى أن يدخلوا في الإسلام الأموي يعني. وبدأت بقى منه كثيرون من القصاص يأخذون مما هو موجود في التوراة ويجعلونه يعني أقاصيص يحكونها إلى آخره. الحقيقة يعني بناء يعني ما يسمى بالمسجد الأقصى فوق هيكل سليمان جعل الناس ينسون المسجد الأقصى الحقيقي الذي هو في طور سيناء، واللي هو مذكور إليه إشارات كثيرة في سورة الإسراء وفي سورة الطور إلى آخره، وإحنا ذكرنا هذا بالتفصيل. في تاريخه البداية والنهاية المؤرخ المحدث السلفي الكبير ابن كثير ذكر يعني في أحداث عام 11 قال إيه؟ قال: وفيها ابتدأ عبد الملك بن مروان ببناء القبة على صخرة بيت المقدس وعمارة الجامع الأقصى، وكملت عمارته في سنة 73. ويقول عن سبب بنائه: وكان سبب في بناء في ذلك أن عبد الله بن الزبير كان قد استولى على مكة، وكان يخطب في أيام منى وعرفة ومقام الناس بمكة يعني في الحج، وينال من عبد الملك ويذكر مساوئ بني عبد المروان، ويقول أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن الحكم اللي هو جد عبد الملك بن مروان، عبد الملك بن مروان بن الحكم بن أمية، وما نسل يعني وما جاء منه، وأنه طريد رسول الله ولعينه، يعني رسول الله ولعن جد عبد الملك بن مروان. وكان يدعو إلى نفسه وكان فصيحا، فمال معظم الأهل الشام إليه، وبلغ ذلك عبد الملك فمنع الناس من الحج فضجوا يحتجوا، فبنى القبة على الصخرة والجامع الأقصى ليشغلهم بذلك عن الحج ويستعطف قلوبهم، وكانوا يقفون عند الصخرة ويطوفون حولها كما يطوفون حول الكعبة، وينحرون يوم العيد ويحلقون رؤوسهم. ثم تحدث بعد ذلك بالتفصيل عن تكلفة البناء وعن الزخرفة وحج الناس إليه إلى آخر هذا الكلام. المهم ظهرت بهذا يعني وظيفة القصاص، وخصوصا ما يرتبط بهذا المسجد. وبعدين تحولت بقى يعني الآية الكريمة في أول سورة الإسراء يعني بدوا بقى يضعون حولها خرافات كثيرة عن بقى الإسراء وعن المعراج من وجهة نظرهم، وبهذا يعني كان منبع الإسراء والمعراج في روايات التراث. وبهذا تنوسي أو نسي الناس أن المسجد الأقصى الحقيقي هو في جبل الطور. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.